اللهم ارزقني فيه فضل ليلة القدر، وصير أموري فيه من العسر إلى اليسر، واقبل معاذيري وحط عني الذنب الوزر. يا رؤوفا بعباده الصالحين، اللهم ارزقني فيه فضل ليلة القدر، وصير أموري فيه من العسر إلى اليسر، واقبل معاذيري وحط عني الذنب الوزر. يا رؤوفا بعباده الصالحين، يا رؤوفا بعباده الصالحين، اللهم ارزقني فيه فضل ليلة القدر، وصير أموري فيه من العسر إلى اليسر، واقبل معاذيري وحط عني الذنب الوزر. يا رؤوفا بعباده الصالحين، اللهم ارزقني فيه فضل ليلة القدر، وصير أموري فيه من العسر إلى اليسر، واقبل معاذيري وحط عني الذنب الوزر. يا رؤوفا بعباده الصالحين، اللهم ارزقني فيه فضل ليلة القدر، وصير أموري فيه من العسر إلى اليسر، واقبل معاذيري وحط عني الذنب الوزر. يا رؤوفا بعباده الصالحين، يا رؤوفا بعباده الصالحين، اللهم ارزقني فيه فضل ليلة القدر، وصير أموري فيه من العسر إلى اليسر، واقبل معاذيري وحط عني الذنب الوزر. يا رؤوفا بعباده الصالحين، اللهم ارزقني فيه فضل ليلة القدر، وصير أموري فيه من العسر إلى اليسر، واقبل معاذيري وحط عني الذنب الوزر. يا رؤوفا بعباده الصالحين، يا رؤوفا بعباده الصالحين،